تسوون قناتي بس رجعنا لكم أول حلقة ثاني حلقة من جاي الفايف درايفر. هسه كيف طريقة الطائرة الحربية، خلوكم ويانا. هسه يعني تطلعون أي درب. هسه أنا حكبركم الشاشة. هسه طلعت مستشفى، هاي المستشفى. طلعنا يجي تلقون هذا بديك بديكم تلقون هذا درب تدوسون عليه وتطلقونها وتلقون الطائرة الحربية. خلكم ويانا هسه يمكن ما القاها. الله لا يسامح، هاي كنا نلقاها. بس أنا جاي أمشي بطريقي. يلا سوينا الثاني بالأسلحة، حصعد الطائرة الحربية. خلكم ويانا يلا. بس الأول شي المهم، بس أنا أقول لكم الأول شي المهم، حنضرب صاروخ. تقول لي نص قاذفة. فول سلاحكم. يلا سلاح الطائرة الحربيتكم. خلكم ويانا، هذا المشهد اللي يعجبكم 100%. وإذا عجبكم اللايك اضغطوا بخشمكم بحلقكم أي شي. يلا ثاني شنو هسه حذف روحي من طيارة وأعطيها لأخي مختار. هسه صواريخ ثانية دائما آخذها. بس يلا خليكم وياي. اوكي كسر الله. يلا اذا عجبكم هذا اللايك اضغطوا على يلا. السلام عليكم شباب. اليوم جالسين واليوم خايشي انا اخو رسول. الساعة حق ثانية يعني الساعة اخي الساعة اضحك. واختي ما خلتني فرحني. أخوي قال لي أسوي حلقة، والحلقة 15 لايك واليوم أخص نفسي.